السلام عليكم شيرات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا la vidéo، فيديو جديد على قناتي. دا زمان ما درت لكمش فيديو، كما قلت لكم راني نطول عليكم، غير سمحوا لي برك مع الوقت مكاش. المهم الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم راهو مختلف وفيديو جديد كما راكم تشوفوا. اليوم جيت نوريكم les produits اللي عندنا في شوغان، يعني في الشركة اللي نخدم فيها، واللي بغات تخدم bien sûr مرحبا بها، تواصل معايا في ال privé في الماسنجر ولا في الانستغرام ولا في التيك توك. راح نخلي لكم كاع هاد الروابط تاع التواصل الاجتماعي تاعي تحت في commentaire épinglé. المهم الشيرات، هنا عندنا un stock à liquider، donc هادو les prix اللي غادي نوريهم لكم ماشي les prix تاع الشركة تاعنا ولا تاع كاتالوج تاع الشركه، راه شوية منقصين منهم. donc ماذا بكم اغتنموا الفرصه، راهم les vacances، اللي يروح للبلاد يدي les cadeaux الناس العزاز عليه bien sûr، parce que هاد الماركة تاعنا راهي ماركة عالمية ومعروفه، une grande marque، و surtout les parfums تاعها، les produits، كلشي كلشي شباب وكلشي مليح عن تجربه. يعني انا جربتهم، ماشي راح نقول لكم غير هكا و ça y est. les parfums تاعهم، les parfums كيما تاع سيفورا، نوسيبي، وهذاك ماريونو ولا je sais pas quoi. المهم c'est des grandes marques، برك الشركة تاعنا ما ديرش القرعة هذيك تاع la marque connue اللي نعرفوها حنا في نوسيبي وسيفورا. عندها une bouteille spéciale كيما هادو، par exemple هادو تاع 35 مليلتر، هنا تاع الرجال تجي كحلة، تاع النساء تجي بيضاء، وعندنا في ال mix كيما باكارا روج تعرفوها الشيرات، هيا لا هذه هي باكارا روج تاع 50 مليلتر، هذه دير عندنا 52 اورو 50 مليلتر. هذه ثاني اللي موراها هاد الصفراء. المهم الشيرات ن présenter لكم صوالح اللي عندنا، هادو صوالح هادو ماشي للبيع. بين نقول لكم ثاني على البارفان هذا الشيرات 023، شنو نقول لكم، هبال هبال هبال. donc هاد البارفان شيرات commandé ته غير dernière fois، راني شمه في l'échantillon mais ما شريتوش. كيما قلت لكم خطره على خطره نشري انايا ماركة تاع بارفان ون tester ها. هذا Hypnotique Poison Dior، هذا ريحته هبال الشيرات، ن conseiller كم به، راهو ريحه صيفية شنقول لكم. المهم شيرات اللي هي intéressée، ماذا بكم، ها ولا le stock غادي نوريكم كاع شا عندي، وهذا هو الكمية اللي عندي، باغي liquider ها هكا باش نزيد نشري حاجة اخرى ولا نديرو par commande. انا الصراحة نتمشى par commande. كما راكم تشوفوا هذا stock راهو prix raisonnable الشيرات، غير ما تفرطوش. راني عارفه كاين les vacances، كاين البحر، كاع ما كاينش رايحة vacances، تهلاي في عمرك، وكما قال لك فرحي عمرك ب des produits bio naturels. كيما عندنا هنا les crèmes، عندنا les shampoings anti-chute. هذا الشيرات راه مجرب بزاف، le shampoing anti-chute هذا بزاف معنا اللي جربوه، حبس لهم تساقط الشعر وراه ينبت لهم الشعر تاعهم ما شاء الله. donc راهم en promo منقصين منهم كما راكم تشوفوها، ولا راه يدير 17 اورو هو ال prix تاعه ماشي هذا. عندنا la crème هذه تاع كيقول لها تاع الببوشه تاع سمولي l'escargot، هاي انا تاني تاع le corps. shampoing عندي زوج كما راكم تشوفوا. هنا عندنا هادو la crème pour rasage pour تاع الرجال، كاين la crème وكاين هذيك après rasage. تاني عندنا تاني هذه تاني تاع الببوشه اللي غنية عن التعريف، كاع الناس جربوها. شي دوك بدلوا لنا القرعة تاعها، ماهيش كيما هكا، parce que خاطر يبدلوا لنا هذوك القرع تاع les produits. عندنا تاني هنا la gamme bébé، راه كاين le lait corps وكاين le shampoing تاع bébé. voilà هادي تاني ريحتهم شابه وملح للدراري. وكما تعرفوا هنايا كاع les produits تاعنا bio شيرات، كاع ما تخافوش منهم، راهم bio certifiés، يعني ما ديريها كما قال لكم عينيك مغمضين، كلشي راه عندنا bio، حتى les gels douche و les crèmes هادو كلشي راهو bio. عندنا تاني هنايا هادو les crèmes savon، هذا تاع bébé، nettoyant bébé. voilà هذا نسيته ما درتهش معاهم. عندنا هذا le nettoyant bébé extra doux bio، هذا اللي تغسلي به ال bébé، هذا الشامبوان تاعو، هذا le lait اللي تغسلي له le siège تاعو. هنا تاني شيرات عندنا le savon اللي نحطوه في salle de bain اللي نغسلو به يدينا، راهو تاني طبيعي، هذا راهو مصنوع بالنيم، وهذا je crois l'aloe vera ولا حاجة اخرى، crème de savon ولا au thé vert. هادو تاني مليح بزاف، تحطيه في salle de bain وليداتك يغسلوا يديهم منها، حاجة طبيعية ما تضرش la peau. اللي عندها حساسية وكاع تاني هادو les crèmes savon راهم ملاح بالبزاف. عندنا تاني هادي تاع l'acné لوليداتنا الصغار، gel visage contre l'acné، هذا عنده تاني normalement صوالح تاعه في la boutique تاعنا، عنده la crème تاعو، عنده le masque، كاع une gamme، يعني une gamme spéciale تاع l'acné. هنا عندنا هاد les recharges الصغار تاع les parfums، تكون نوريكم هنا وحده راهي محلولة. عندنا Bleu Chanel، عندنا l'Interdit de Givenchy، وعندنا ثاني هذه l'Interdit de Givenchy، c'est 10 اورو. عندهم normalement القرعة تاعهم، اللي مدار يشروهم يعرفوهم الشيرات. هيا لا تجي la recharge تاعها كيما هاك، مليحة ديرها في sac ك ولا لولادك يدوهم هكا يديرهم في les sacs à dos تاعهم. عندنا ثاني الزيوت الشيرات طبيعية 100% كيما راكم تشوفوا. عندنا l'huile de coton ها voilà raffinée bio 100 ml، 17 euros. Bien sûr les prix تاعهم راهم ناقصين الشيرات على la boutique. عندنا تاني هذا l'huile pure de baobab 100% naturel، هي لا 100 ml، 35 euros. هذا يدير 17 euros و les prix كيما قلت لكم راهم ناقصين. هذا تاني l'huile de neem végétale et pure 100 ml تاني 12 euros. C'est pas le prix تاعه، هنا شريته غالي على هكا. وهذا تاني شيرات l'huile de noix de coco pure 100 ml راه يدير 10 euros. نروحو هنا les parfums شيرات، les parfums femmes. عندنا les parfums femmes وعندنا mixte، هادو mixte يديروا نساء ورجال. عندنا هنايا هادي Signorina Ferragamo راه يدير 25 euros au lieu 30 euros، 100 ml bien sûr. عندنا امنية Bulgari تاني راه يدير 25 euros، 100 ml au lieu 30 euros، هاد les prix. عندنا Lady Million Paco Rabanne aussi راهي 25 euros، 100 ml. وعندنا la petite هنايا، la petite robe noire Guerlain، 15 اورو، 35 ml هادي. نروحو الاخرين. كاين تاني هنايا Alien Thierry Mugler، هي لا 25 اورو. عندنا Alien، عندنا deux je crois، oui عندنا deux Alien، ريحتها شابه بزاف، كاين اللي مجربينها ويعرفوها. Acqua di Gioia Armani تاني 100 ml تاني راهي 25 اورو. وهذه di Cilia Acqua di Parma، Acqua di Parma aussi تاني راهي 25 euros au lieu la 30 euros، donc راه عندكم 5 euros de réduction. نروحو تاني هنا الشيرات les masques. هذا الماسك اللي تاني demandé بزاف من عندنا وبزاف نسا اللي جربوه وعجبهم، مصنوع ب l'argan كما كتشوفوا. ها هو انا نقدم لكم باش تشوفوه، راه يدير 20 euros. Masque cheveux démêlant à l'huile d'argan، 500 ml، فيه رطل، يعني ما شاء الله ال pot راهو كبير بزاف، 500 ml، 20 اورو برك، راهو تاني prix raisonnable. عندنا تاني هنا ب l'aloe vera، masque cheveux anti-inflammation، cicatrise le cuir chevelu، اجي نزوميكم باش تقراو مليح، renforce et purifie les cheveux، يعني يعطي الصحة ويمتن الشعرة من الجدرة. راه يدير 5 اورو. هذا le pot صغير، شحال فيه هاد le pot؟ Voilà كيما كتشوفوا طبيعي 100%. هاد le pot شحال فيه؟ voilà 50 ml. المهم هاد le pot صغير، مش عارفه وين حاطين هنايا، 150 ml، ها voilà 150 ml، راهو 5 اورو برك. هذا ب l'aloe vera، masque تاع الشعر، وهذا ب l'huile d'argan، فيه رطل، يعني فيه 500 غرام. نروحوا للكريمه هذه تاني اللي demandée بزاف وبزاف ناس جربوها، اللي هي كريمة الكولاجين، اللي هي crème visage collagène et à l'acide hyaluronique. هذه راهي مليحة بالبزاف الشيرات، à partir de 30 ans نبداو نستعملوها، تعطينا الكولاجين. كما تعرفوا وحده من تدخل 30 عام الفوق يبدا ينقص لك الكولاجين كل عام. ماذا بك تغدي البشرة تاعك، ديريها، فيها الكولاجين، راح ترطب لك، منها ترطيب، منها تعطيك نضاره للوجه وتقلع لك التجاعيد، يعني بالمداومه bien sûr، وتعطيك الكولاجين اللي نقص لك من البشرة تاعك. نروحوا هنا لهادي la gamme هادي تاع Luxury، اللي هي هادو تاع 50 مليلتر شيرات، مش كيما هادو 100. Donc عندنا فيها États de Morphe Luxury، هي لا دير 45 euros. Donc les prix تاعهم كاع راهم ناقصين، هادو كاع فوق 52 اورو، كاع فوقهم. عندنا Baccarat Rouge غنية عن التعريف، Luxury تاني، هاي لا 50 ml، 45 euros. Bien sûr c'est pas le prix تاعها. عندنا تاني هادي Vanille Fatale de Tom Ford Luxury تاني، هاي لا. كاين اللي يعرفوا هاد les marques وكاين اللي ما يعرفوهمش bien sûr. هادي عندي منها je crois وحده، oui عندنا وحده États de Morphe، عندي زوج Baccarat Rouge، كاينه زوج، وكاينه J'adore L'Or Dior، هيا لا. Donc c'est 45 اورو برك الشيرات، راهي prix منقصين منه، يعني promotionnel. نروحو تاني هنا les gels douche الشيرات، les gels douche، les crèmes corps. هادي الشيرات دوشي بال gel douche وديري la crème de corps تاعك. شنقول لك، واحد الريحة تبقى فيك. كيما دروك الصيف والحمان واحد يدوش كل يوم، ديري le gel douche تاعك، ديري la crème pour le corps، تبقى الريحة فيك 24 heures الشيرات. عندنا هنا crème de corps parfumée تاع Signorina Ferragamo، هذه تاني معروفة وغنيه عن التعريف. راهي دير 12 اورو، يعني رانا منقصين ال prix تاعها تاع البوتيك. عندنا les gels douche كيما راكم تشوفوا كاين بزاف. La petite robe noire par exemple، تدي un gel douche la petite robe noire، تنجمي تدي لها le parfum تاعها وديري un coffret كيما هكا، تقام لك رخيصة على ال prix تاعها normal، تجيك 25 اورو كيما هكا، gel douche والريحه تاعو، يعني تدوشي بهادي وديري بارفان تاعها، شنو نقول لك، ريحه تقعد لك 24 ساعة. هنا ثاني كيما قلت لكم شيرات، هاد les gels douche راهم bio certifiés، ما تخافوش منهم، راهم bio certifiés les gels douche تاعنا. هنا قلنا l'eau de Sauvage Dior 10 euros aussi. Les gels douche راهم عندنا 10 اورو، و les crèmes pour le corps راهم عندنا 12 اورو. نقول لكم شنو عندنا comme gel douche. La petite robe noire ثاني Guerlain عندنا واحد اخر. عندنا gel douche تاني Mandurio di Sicilia، Acqua di Parma، هادو je crois c'est des marques italiennes، تاني راهو 10 اورو. ريحتهم ما شاء الله، ولا الريحة راهي هنا تقلب، تقول راني في Sephora. Gel douche تاني Yes I'm Cacharel، هيا لا هذه تاني ريحتها، هذا راه عندي انا، ريحتها تهبل، même في salle de bain تاعك كي دوشي تخرجي تخليها تقلب بالروايح. Gel douche تاني هذا تاع Dolce Gabbana كيما كنتو تشوفوا تاني 10 اورو. وتنجمي ديري الا كانوا عندنا par exemple des parfums disponibles مع ال gel douche ومع la crème de corps. المهم راح نشوف من بعد les coffrets اللي راهم disponibles ونحط لكم وتشوفوا نتوما le coffret شحال يجيكم. Bien sûr يجيكم رخيص بزاف الشيرات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، مازلنا معكم. كاين تاني هذا الشيرات للناس اللي يديروا sport، الرياضة وكاع، milkshake ولا كيقول لها، ما نعرفش نقرا l'anglais. المهم شيرات ها هو قدامكم، هذا راهو مليح للناس اللي يديروا sport، فيه بروتين، فيه بزاف فيتامينات، للناس اللي يديروا تاني ال régime و sport surtout. ها voilà، contrôle de poids، راه يدير 55 اورو، هو normalement يدير في la boutique plus de 70 euros، donc رانا منقصين منه واحد 20 اورو يكاك. هادو هما الشيرات les produits تاعنا. وعندنا تاني les produits ménagers اللي هما تاع ال ménage، كما تعرفوا داك ال oven Dégraisseur Plus غني على التعريف. هما انا عندي déjà هنا الكرتون وانا نوريكم Dégraisseur Plus، ال oven وكاع تاني، هادو des produits ما شاء الله تاني demandés بزاف و efficaces. شنو نقول لكم شيرات، surtout هذا اللي عندها الدراري تخرنيط، عندك هذا كيقول له l'humidité في الحيط، في ال salle de bain، يقلع كلشي كلشي، le gras، يعني هذا تستعمليه partout partout partout. صبابي تاع الدراري حاشاك تاني، هذوك les baskets تاعهم يرجعوا بويدين يشعلوا شعيل كلشي، حتى الزيت هذاك اللي يكون، شتو des fois كي نقلو حاجة ولا يطير علينا الزيت ولا يطاشينا بدعية ولا تيشيرت ولا يقعد لك لاصق ما يبغيش يطير. Donc هاد Dégraisseur Plus غير بسطي في هذيك البلاصة تاع الزيت ودخليها في la machine، ما شاء الله كلشي يرجع لكم. غير السرابي تاع الكوزينه، les tabliers كي يندبغونا تاني تغسليهم وما يتنقاوش، بسطي فيهم هذا ال produit Dégraisseur Plus ومن بعد تولي ترحمي عليا. Voilà، عندنا بزاف les produits كما راكم تشوفوا، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. الشيرات نقول لكم اللي هي intéressée ب les produits، profitez profitez parce que راه الصيف، يعني الفرصة تاع اليوم كما قالك ما كاش كل يوم. راهو الصيف و les cadeaux، الناس يروحوا البلاد، ما تروحيش البلاد تهلاي في عمرك و profitez مادام عندنا la promotion شابه بزاف. نخليكم الرابط تاع تيك توك، تاع الفيسبوك وتاع الانستغرام، ندير لكم في commentaire مثبت، واللي هي intéressée ولا بغات تخدم معنا مرحبا بها، راح نفسر لك كاع الخدمة تاعنا كيفاش تمشي. واللي باغية تشري تاني مرحبا بها، profitez l'occasion، راهم les prix، شنو نقول لكم الشيرات، راهم les prix رخاص بزاف. نسيت هذا ما وريته لكم الشيرات، ال déodorant هذا تاني naturel كما كتشوفوا، bio naturel certifié، 50 ml، ها ولا 10 اورو. هذا تاني بالبزاف مليح، les tests واه يهضروا عليه ويكوموندوه غير هو، 50 ml. المهم الشيرات هادو هما les produits تاعنا، مرحبا بكم تواصلوا معايا. نقول لكم الحمد لله راكم بخير وتهلاو في رواحكم، وراح نطول عليكم، مش عارفه وين نعاود نرجع لكم فيديو اخر. المهم كاش نهار هكا ان شاء الله نديكم فيديو كيما دوموندوتوني بزاف على les vidéos تاع نتوما، تبغوا بزاف تشوفوا الحوانيت وكاع، راني عارفه بصح مانيش نروح بزاف en ville، mais ان شاء الله كي نهود en ville راح ندير لكم هكا des vidéos في الحوانيت، سواء تاع قاش ولا تاع ماعين ولا، تتفرجوا وتشلوا عويناتكم. ايا شيرات نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في روحكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر، مع السلامه. Alors شيرات، في les coffrets اللي بقاو، parce que ما بقاوش كملوا، بقاو لنا غير هادو. عندنا هنايا في ال Signorina Ferragamo عندنا le parfum 100 ml مع la crème de corps parfumée، le même senteur، يعني le même parfum 150 ml. هذه هيا لا، donc بقات لنا هذه Signorina Ferragamo. عندنا la petite robe noire تاني، le parfum 35 ml مع le gel douche تاعها. Donc هنا عندنا crème corps وهنا عندنا gel douche ثاني parfumé، le même senteur تاع la petite robe noire. هذا ال gel douche فيه 200 250 ml كما راكم تشوفوا. Voilà، يقام لكم رخيص، يقام لكم 25 اورو. هادو le coffret هذا 25 اورو، هذا 12 اورو. ديروا حسابكم شحال تتقام، 35 37 اورو لل coffret، وهنا تاني 37 euros le coffret. عندنا تاني هنايا Acqua di Gioia Armani، Acqua Gioia Armani عندها le gel douche تاعها، par contre ما عندهاش la crème de corps تاعها. كما قلت لكم، هادو هما les coffrets اللي بقاو لنا disponibles. كاين هنايا crème pour le corps والاخرين gel douche parfum. هادو هما الشيرات.